السلام عليكم، شلونكم شباب؟ احوالكم؟ اموركم؟ في قناتي محمد افلام تحديات. اليوم جيناكم بحلقة كيف تسوي قناة على اليوتيوب. راح ندخل على متجر بلاي. تشوفون على هاي، تشوفون عندكم حساب، اي حساب عادي، امريكي عادي، تطلعون عوفون، لازم عندكم حساب. تدخلون على اليوتيوب، هاي مال بيت عوفوها. هاي اول شي يطلع لكم، تدخلون على مال نار تحمل، عوفوها. تدخلون على هيجي، يطلع لكم هيجي تسجيل الدخول، تدوسون، يطلع لك تحمل، ها يطلع لك الحسابات كلها. تدوس اي حساب عندك يعجبك انت، تدوس مثلا هذا مال قناتي، الرابط مال قناتي، يطلع لك يعيد لك من هاي، هاي تعوفه، همات هاي همات تعوفه، يحمل لازم، وهاي تجي عليها. شو تدوس؟ تدوس على صورتك، يطلع لك قناتك كلها. تريد تنشر فيديوهات، يطلع لك هيك حمرة مال هيك فيديو، تدوس عليها وتدوس على الفيديو وتدوس لنشر عادي. هاي شباب، ان شاء الله يعجبكم الفيديو، دوسوا لايك، مشاركات، اعجابات.